السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غنشوف معكم الامتحان الجهوي الموحد لامتحانات البكالوريا الدورة العادية 2014 خاص بالمترشحين الأحرار جميع الشعاب. أكاديمية هذه جهوية ديال جهة مكناس تافيلات. هذا نموذج من الامتحانات اللي كيتعطاو لهذه الجهة هذه. يعني كتعرفوا بان الامتحانات الجهويه كل جهه وكتحط الامتحان ديالها، ما كيكونش متشابه. اللي كيقول لك ان الاسئله اللي كتكرروا مثلا في الجهوي ولا هذا راه كيكذب عليكم، راه كل جهه وشنو كتحط. هنا عطاونا واحد النص كيف كتشوفوا. هذا النص كيف قلت لكم في امتحانات سابقه خدمتهم معكم انكم ما تقراوش النص، هبطوا ديريكت الاسئله، قراو هذوك الاسئله، حيت كاينين شي اسئله كنجاوبوا عليهم غير من خلال المكتسبات ديالنا، ما كنحتاجوش لقراءه النص. اللي كيقول لك ما كنفهمش النص وما نقدرش نجاوب على دوك الاسئله، راه كاين الكاستيون اغلبيه الكاستيون كي غتشوفوا معايا دابا راهم ما عندهم حتى علاقه بالنص، هم الفهم ديالك لهذيك الروايه. هنا ليتود دو تيكست يعني 10 نقاط، و10 نقاط كتبقى لا برودكسيون اكريت. هنا غوليزي لو تيكست اي ريبوندي او كاستيون سويفون. حنا ما نقراوش النص، غنشوفوا لي كاستيون قبل لا كاستيون، يعني السؤال اللي كان عنده علاقه بالنص غنمشيو نطلعوا للنص ونشوفوه، نشوفوا لا ريبونس ديالو من خلال النص. اول سؤال عندنا فولتير ايت ان اكريفان فرونسي. هنا قال لك فولتير هو واحد الكاتب فرنسي. فولتير هو كاتب ديال الروايه ديال كونديد او لوبتيميز. باش تعرفوا هذه الروايه منين، راه دائما كيعطيكم ليكستري منين ماخوذه. هنا اكستري دو كونديد دو فولتير، هو عطاوكم كونديد هو يعني الاسم ديال الروايه، او فولتير هو اسم الكاتب. هنا قال لك هو واحد ليكريفان، واحد الكاتب فرنسي. كون اي او ايتيل ني. كون هاد كون افيك دي كتعني لنا دائما الزمان. ايوا او اللي فوقها لاكسون كتعني لينا يعني المكان، و او اللي ما فيهاش هاد لاكسون هادي يعني هادي كتكون تاع الاختيار، او يعني بلون او نوار هادي كيكون اختيار. مي او فيها هاد لاكسون كتعني لنا دائما لو ليو المكان. هنا قال لي كون متى واين ولد. citer une de ses œuvres autre que Candide، يعني قول شي يعني اعطي شي اسم شي روايه من غير هاد كونديد. كون تاني هنا كون اي او متى واين توفي. هنا pour répondre على هاد لا كاستيون هادو كاين اختيارات. vous pouvez choisir parmi les informations suivantes. كاينين 4 سنوات وكاينين 3 الاماكن، يعني لي ليو واحد يعني بتختاروه يعني الازدياد، وواحد زعما الوفاة. اللي عارف راه يعرف بان فولتير راه تزاد ومات في باريس، يعني هادو راهم غير زايدين باش يدوخوكم. هنا عطاونا جوج روايات، لا هنا ميكروميغا ولي كونتمبلاسيون. هنا يعني اللي عارف لي رومون ديال فولتير يعرف بان الميكروميغا هي ديال فولتير، هذه غير زايده. لا دوزيام هنا غنتعرفوا على الاجابات من بعد، مي غنشوف معكم لي كاستيون وغنشوفوا بانهم اغلبيه لا بلوبار ديال هاد لي كاستيون ما عندهم حتى علاقه بقراءه النص. ها لا بروميير كاستيون ما عندها حتى علاقه. لا دوزيام كاستيون ا كيل جونغ ليتيرير ابارتيان كونديد دو فولتير. اشنو هو النوع الروائي اللي كتنتمي ليه هاد القصه ديال فولتير. حنا ديجا كلشي كيعرف بان الروايه ديال فولتير هي روايه فلسفيه، سان جونغ فيلوزوفيك. قلنا فلسفيه لان المغزى والهدف باش كتبها فولتير هو انه كينتقد لينا واحد الفلسفه ديال واحد الكاتب، واحد الفيلسوف ليبنيز اللي كيدعو دائما للتفاؤل. هنا جاب يعني فولتير جاب لنا بونغلوز اللي هو المعلم ديال كونديد كرمز لهذاك التفاؤل ديال ليبنيز، وجاب لينا واحد الشخصيه اللي هي كونديد ساذجه تافهه ما عندها حتى هدف في الحياه. كانت الهدف الوحيد ديالها هو ان عايشه في هذاك لو شاطو، كتقول هنا دائره الدنيا زوينه، ما كاينش كاع لو بير في الدنيا، ما كاينش الحاجه الخايبه وما كاينش الشر. ولكن بعد الطرد ديالو من لو شاطو لقى بان كيف كاين لو بيان كاين لو مال، كيف كاينه الحاجه الزوينه في الدنيا كاين الحاجه الخايبه، وان الخايب هو اللي بزاف، هو اللي كاين الشر كاين بزاف. يعني تعرض للمآسي، تعرض للاعدام، تعرض للحرق، تعرض لبزاف ديال الاحداث اللي طالع على الروايه. عارف هاد الاحداث هادو اللي تعرض لهم كونديد.
باش في الاخير يوصل لنا فولتير بان هذيك الفلسفه ديال اللي بنيز راها غلطه. هادشي اللي بغى يوصل لنا من خلال هذه الروايه هذه فولتير. La troisième question, d'après votre lecture de l'œuvre, où Candide et Cacambo ont-ils pu avoir les moutons chargés de trésors? هنا كاين عندنا واحد او، شفتوا هاد او اللي فوقها لاكسون كتعطينا لو ليو. الا كانت عندكم هاد او يعني نيش غتعرفوا بان هنا كيهضر لنا على المكان. منين هاد سميت هاد المكان اللي جابوا كانديد اي كاكامبو هاد لي موطون شارجي دو تريزور، يعني هاد لي موطون باش كنسميوهم يعني خرفان، جابوهم عامرين بلا تريزور. شنو هو المكان؟ منين بلاصه؟ حنا لا قرينا الروايه غنعرفوا بان واحد المكان اللي هضر عليه هنا فولتير زوين وفيه لو بيان وفيه كل شيء زوين. لقاه كانديد تمايا في هذاك ان لقى الناس ما كيخلصوش، ما كاين تعب، ما كاين عناء، ان في المدزتي كاين لو ديامون، كاين يعني كاينه غير الحاجه الزوينه في هذاك المكان هذاك. يعني لولا انه بيقلب على الحبيبه ديالو ما كانش يخرج من هذيك الدوغادو وكل بقى عايش فيها. هنا يعني مكان واحد هو ليل دوغادو، هنا او كاين ليل دوغادو، هذاك المكان اللي هو يعني مشى ليه كانديد و كاكامبو. بالنسبه للسؤال الرابع، c'est à ce prix que vous mangez du sucre en Europe. هذه واحد لونسي عطاوها هنا في النص، جابها يعني فولتير على اللسان ديال هذاك لونيك هذاك الزنجي. قال لك هنا في petit 1 de quelle figure de style s'agit-il؟ اش من figure de style هنايا. هنا صراحه هاد لي لونسي هادي كتحلنا على دو فيغور دو ستيل. هنا كاين غنشوفوا يعني غنحاول نهضر معكم عليهم في لي ريبونس في الاجوبه. و كيل ايدي مي تيل اون ريليف، يعني شنو هي ليدي اللي عندها اللي بغى يوصل لينا من خلال هاد لي لونسي هادي. السؤال الخامس، nous sommes au bout de nos peines et au commencement de notre félicité. هنايا هذه واحد الجمله كاينه في النص، قال لك remplacer le mot souligné par un équivalent. هذا بواحد المرادف ديالو. يعني الا فهمتوا هاد لي لونسي هادي واخا ما تقراوش كاع النص غتعرفوا تجاوبوا عليه. مي الا بغيتوا ترجعوا للنص، هنا هي الجمله نوسوم، هي نوتر فيليسيتي، هي لا فرازي هادي اللي حطوا في السؤال. هنا نقراو الجمله قبل منها. et je vois bien de loin une ville que je soupçonne être Suriname appartenant aux Hollandais. هنايا قال ليه جو فوا، انا كنشوف من بعيد واحد لا فيل، يعني يمكن تكون هي سورينام، يعني هاد سورينام تابعه لهولندا، تابعه لها. منين قال له هاد الجمله اني كنشوفها؟ قال ليه نو سوم او بو دو نو بين، يعني حنا قربنا باش اننا يعني بحال قرب الخلاص ديالنا. و كومونسمون دو نوتر فيليسيتي، وغنبداو يعني بما اننا جايبين معنا هاد لي مونطون شارجي دو تريزور، غنبداو بواحد الحياه فيها سعاده وفيها الفرح. هنا باش نعوضوا هاد فيليسيتي يمكن نعوضوها بونور، جوا. سؤال السادس، relevez dans le texte deux mots ou expressions appartenant au champ lexical de la richesse. richesse هي ثراء. قال لك هنا جبد من النص دوز اكسبرسيون، جوج الكلمات كيدلوا لنا على لا ريشيس. غنلقاو هنا في لا بروميير باراغراف هنا كاينه تريزور. هاد تريزور كتعني لا ريشيس، يعني لا تريزور شنو هي؟ تريزور هو الكنز. ولان الا قلبتو في النص غتلقاو كاين تقريبا هاد التريزور كاين كلمه اخرى، هما دو مو قال لك دوز اكسبرسيون راهما اللي كاينين في النص اصلا. والكلمه الثانيه هي سي جي في لور فورتون. فورتون هي الثروه، حتى هي يعني كتنتمي للحقل ديال لا ريشيس. بالنسبه للسؤال السابع، pourquoi le nègre se trouve-t-il dans un état horrible؟ علاش هو موجود يعني كيتواجد في هذه الحاله اللي هي فظيعه. هذه الحاله الفظيعه ديالو ان مقطوع عليه يديه اليمنى ورجليه اليسرى وما لابسش مزيان. علاش هو كيتواجد في هذه الحاله هذه؟ لانه عبد، سان اسكلاف. هادشي علاش مالتريتي بهاد لا فاصون هذه. المهم حنا غنشوفوا الاجوبه من بعد. كنتقرا معكم هنا لحد الساعه اننا كنشوفوا بان النص رجعنا ليه في هاد لا كاستيون 5 و 6.
8 que dénonce Voltaire dans ce passage. اش بغى يقول لنا فولتير من هذا الباساج هادي؟ اش بغى يقول لنا؟ يعني خاصنا نشوفوا اش بغى يقول لنا هنايا فولتير تيديكري لنا العبوديه، كيديكري لنا ان كيف كانت يعيش الانسان في هذيك الفتره قبل من عصر الانوار، حيت فولتير جمع عصر الانوار كانوا الناس كيعيشوا بواحد الفتره كانت قمه التخلف كانت عايشه فيها اوروبا قبل ما يجي عصر الانوار. بالنسبة للسؤال التاسع، approuvez-vous le traitement infligé aux nègres par monsieur Vanderdendure? Justifiez votre réponse. هنا فولتير حتى الاسماء كيعطيوهم بواحد الطريقه هي ايغوني، كيحاول يسخر حتى من الاسماء ديال هذوك لا ماتر، يعني هذوك الناس اللي هما اللي بحال دابا المالك ديال هذا العبد هذا، حتى الاسم ديالو داروا انه طف النطق ديالو فيه سخريه، ما كيتنطقش ما عطاش واحد الاسم سلس او اسم اللي هو زعما يعني مزيان. جوستيفي فوتر ريبونس، يعني واش نتايا هل توافق على هذا التعامل، على هذا المعامله السيئه ديال هانيغ باغ هاد باغ ساميتر، واش انت كتوافق عليها؟ ما غتوافقش عليها، غتقول نو. ملي غتقول نو غتقول علاش نو؟ parce qu'il faut maintenant maintenir la dignité de l'homme, c'est un être humain, il faut respecter sa dignité. بزاف الحوايج يمكن لكم تهضروا بانه تقولوا ان الانسان هذا خاصنا نحترموا الانسانيه ديالو، خاصنا نحترموا الكرامه ديالو، ولو انه يكون البشره ديالو مخالفه. انتم كانوا كيحتقروا ذوي البشره السمراء، ما كانوش كيعطيوهم قيمه بحالهم، دائما البيض كانوا كياخذوا المناصب وكياخذوا ودائما كانوا تياخذوا ذوي البشره السمراء كعبيد، يعني كانت عندهم واحد الميز عنصري، يعني من شحال يعني هذا الميز هذا، يعني هادشي اللي واقع دابا في الامريكان تقريبا راه يعني باقي عندهم مأثر فيهم هذاك الميز العنصري، باقي مأثر في الدماء ديالهم، ولو نقولوا انه تطوروا وصلوا واحد الدرجه ديال التطور، عطاو الانسان قيمه، ولكن صراحه داكشي باقي عندهم في الدم ديالهم، انهم ما كيحترموش كرامه الانسان. هنا غنشوفوا من بعد لي ريبونس. هنا ليتود دو تكست. هنا بالنسبه للسؤال الاول، il est né en 1794 à Paris. هنايا هو تزاد في 1694 وتوفى في باريس. هنا une de ses œuvres autre que Candide، كاينه زاديك، كاينه هذيك يعني الروايه اللي عطيناكم في هذوك الاختيارات حتى هي صحيحه، مي هي الافضل عطاكم اختيارات تجاوبوا بتجاوبوا بالاختيار اللي عطاوكم. هنا دايرين في لي ريبونس زاديك، ما عرفتش علاش دايرينها، ولكن هما ديجا عطينا اختيارات. il est mort en 1778 à Paris. هنا مات في 1778 في باريس، هو راه تزاد في باريس ومات في باريس، كان تنفى لبريطانيا ورجع، ولكن توفى في باريس. La deuxième question، Candide de Voltaire est un conte philosophique، قلنا بأنها رواية فلسفية. Troisième question، c'est l'Eldorado، قلنا l'Eldorado هي منين جاب كانديد et Cacambo هذوك لي تريزور. هنا السؤال الرابع الإجابة ديالو، la figure de style dont il s'agit est l'ironie. هنا لا فيغور دو ستيل ما كاينش فيغور دو ستيل سميتها ليغوني، يعني الا بغينا نقولوا ليغوني غنقولوا ان عندنا لا فيغور دو ستيل هذه اونتي فراز هي اللي كتحيل لنا على السخريه، يعني كنبغيو داكشي اللي كنقولوا كنقصدوا يعني كنديروا منه واحد الرساله بحال من وراء هذيك الجمله اللي قال، يعني بحال بيوصل واحد الميساج هذاك ما قدرش يقولها لهم مباشره. مين شاف هذاك الزنجي شاف الاخر شاف كانديد انه يعني بشرته بيضاء، قال هذا راه يعني من لي زوروبيان اوتوماتيكمون، ويقول له هذه هي هو يعني الثمن اللي كندفعوا حنا باش تاكلوا نتوما هذاك السكر في اوروبا. او كاينه واحد لا فيغور دو ستيل يمكن اللي نقولوها هنايا في على هاد الجمله هذه. هنا هاد الجمله هذه يمكن نقولوا واحد لا فيغور دو ستيل سميتها لو فيميزم. هاد لو فيميزم قليله فين كتعطى صراحه.
هذه كنبغي هاد الفيميزم كنستعملوها فين ما كنبغيوش نشوكيو شي حد بشي يعني شي كلمه تجرحو، او باش ما نصيفط ليه نقولش ديك الميساج مباشره، كنحاول نصيفطها ليه بواحد الطريقه اللي هي سلسه واللي هي ما فيهاش يعني ادوسي، يعني بحال كنقولوا ادوسيغ لا رياليتي، كنرطبوا ديك الحقيقه، هي انا حقيقه، ولكن حاول هذاك الزنجي يوصلها بواحد الطريقه اللي هي يعني انت تفهمها، خاصك تفهمها انت بان حنايا كندفعوا الثمن ديال هذاك السكر اللي نتوما كتاخذوا. يعني هاد لو فيميزم الا بغيتو تفهموها بالعربيه الترجمه ديالتها هي الكنايه، ولكن كجمله هنا باللغه الفرنسيه ما غتجيش ديك الشرح ديال الكنايه كيف تنعرفوه حنا في اللغه العربيه. مي لو فيميزم باش تعرفوا، هذه فرصه باش تعرفوا ما تعرفوا يتعطاكم، يعني هو واحد لا فيغور يعني consiste à employer une expression يعني adoucie pour évoquer une idée désagréable triste ou brutale. فين كتكون شي حاجه يعني واحد الخبر او واحد الفكره اللي هي كتكون يعني شي حاجه كتكون تريست ولا شي حاجه شوكون. مثلا شي واحد مات، ما نقولكش راه نيشان نصدمك به، غنقول لك il nous a quitté hier مثلا l'enterrement aura lieu demain au cimetière مثلا principal. هذا غير اكزامبل، مي خاصكم تعرفوا بان لو فيميزم دائما كنحاولوا دائما كيكون في شي حاجه اللي هي صعيبه، واحد الحدث صعيب، يعني واحد الخبر صعيب، ما كنحاولش نوصل لك انت بواحد الطريقه اللي هي تصدمك، كنحاول نوصل لك بواحد الطريقه لينه. هنا قال لنا كي ليدي ميتيل اون ريليف، شنو هي الفكره اللي بوصل لنا هنايا اللي عندها علاقه بهاد لا فيغور دو ستيل. هنا عطاونا ريبونس بي بور دينونسي ولا كريتيكي لي كونديسيون لا كونديسيون لامونطابل دي زوم دو ليبوك. هنا الا بغينا نقولوا هنا فولتير il décrit les pratiques inhumaines infligées aux esclaves، يعني هذوك التصرفات اللي هي ماشي انسانيه. كيف قلنا بان غير الاسم ديال هذاك الشخص اللي هو لو ماتر ديال هذاك راه عنده واحد الاسم، غير اسمه في القساوه، فون دير دوندور، فون دير دوندور، دور فيه لا دورتي، فيه القساوه، يعني جابوا هنايا فولتير حتى الاسماء كيختارهم بواحد العنايه باش يوافقوا هذوك الشخصيات. Cinquième question. Un équivalent au mot félicité, exemple bonheur, plaisir, joie. هادو les mots اللي يمكن لكم يعني تعوضوهم بهاد félicité. وكاينين accepter toute réponse correcte. Deux mots ou expressions appartenant au champ lexical de la richesse, trésor, fortune. كيف جبدنا هادو هما اللي كاينين، لي دومو اللي كاينين هما هادو اللي كاينين اللي كيدلوا على الريشيس. يعني دائما نقول لكم دومو ولا تخوا مو هما اللي كاينين في النص. يعني هذه بالتجربه انا بزاف ديال الجهويات خدمت كيقول لكم جبدوا دو مو ولا 3 مو، كتلقاو تقريبا هذوك اللي قالوا لكم في السؤال هما اللي كاينين في النص، خاصكم تحفيو عينيكم باش تجبدوهم. La septième question, le nègre se trouve dans un état horrible parce qu'il est esclave. هذاك لو نيغ قال لك كاين في هذاك الحاله اللي هي يعني سيئه او يعني صعبه، parce qu'il est esclave لانه عبد، او كاين واحد الجواب اخر parce qu'il a été maltraité par son maître لانه عمل او يعني دار واحد المعامله، عاملوا هذاك السيد ديالو بواحد المعامله سيئه. اي جواب هنا كيكون في لو ميم سونس راه كيتحسب كوريكت، كيتحسب صحيح. لا 8e question. Dans ce passage Voltaire dénonce l'esclavage ou l'esclavagisme. يعني في هاد لانونسي هادي في هاد النص هذا اللي جابوا انه فولتير هنا كي كريتيكي لينا وكيحاول يدينونسي لينا هذاك الاسكلاف، هذيك العبوديه. السؤال التاسع accepter toute réponse valable comme non l'homme est un être humain qu'il faut respecter. يعني قال لك هنا واش انت هل توافق هذيك المعامله السيئه، هي هنا في لا 9e question. هذيك لو تريتمون انفليجي او نيغر باغ سون ميتر، واش انت معاه واش توافق؟ با يعني اي انسان غيقول لي لا انا ما نوافقوش. لوم اي ان اتر هيومان كيل فو ريسبكتي، اي واحد يقول لي لا ان هذا راه انسان خاصنا ريسبكتو، خاصنا مانتونيغ يعني il faut maintenir sa dignité، il faut respecter ses droits d'humanité. يعني بزاف الحوايج يمكن يعني تكون جواب غير دائما
فين هاد الاسئله اللي كيعطيوكم الراي ديالكم، دائما حاولوا تقلبوا على دي زيكسبرسيون اللي هما بساط وساهل، ما تقلبوش على جمل صعاب. كيف هنا كتشوفوا بان لي ريبونس سامبل وبساط. لي ريبونس اللي كيعطيو راه هاد لي ريبونس هما اللي كيعطيوهم الاساتذه باش يصحوا. يعني دائما قلبوا على السهل، ما تمشيوش للصعب. وهذا الشيء اللي كاين في هذا ليتود دو تيكست ديال هذا النص هذا. وكنتمنى يا ربي لكم التوفيق جميعا وحظ موفق، والسلام عليكم.